السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكون الصحة النفسية ديالكم مزيان. غبرت عاوتاني على les vidéos YouTube. صراحة كل مرة كنبغي نصور، ولكن هاد المرة ما عنديش اعذار من غير كالعادة امور شخصيه، وحتى الخدمة كانت عندي كثيرة. في هاد la vidéo هادي ان شاء الله غادي نهضروا على القراية في فرنسا. ولكن قبل ما نهضر على القراية في فرنسا بغيت غير ندير اشارة بالنسبة للناس اللي مهتمين بالقرايه في بلجيكا. حاليا صراحة صافي دفعنا كاع les dossiers ديال الفيزا، كلشي هو هذاك، اللي جاوبوهم جاوبوهم، وكاين اللي مازال كيستنى ان l'office يجاوبهم. ولكن حنا راه حنا كنوجدوا الطلبة اللي باغيين يقراو العام الجاي ان شاء الله في بلجيكا. كيفاش كنوجدوهم؟ كندير معاهم استشارات، بحيث ان كل واحد كندير معاه استشاره اللي كتكون appel واتساب، كنشوف معاه le dossier ديالو، شنو خاصو يوجد، شنو خاصو éviter دابا باش ما نطيحوش في مشاكل من بعد فاش نبغيو اننا نتسجلو، واش بعدا عنده les chances انه يتقبل في بلجيكا على حسب التخصص ديالو، les notes ديالو، اولا من الاحسن انه يقلب لفرنسا او شي بلاد اخرى، وبزاف ديال الامور. زائد انني bien sûr كنجاوب على les questions ديال les étudiants في ديك الاستشارة هذيك. فاذا كنتم مهتمين انكم باغيين ديروا هذه الاستشارة معايا، ما عليكم غير انكم تواصلوا معايا في هذا الايميل هذا. وايضا الناس اللي باغيين اننا نخدموا معاهم l'équivalence، حنا نحطوا لهم le dossier ديال l'équivalence ديالهم في service d'équivalence في بلجيكا، او لا même نديروا لهم غير accompagnement في ال procédure ديال l'équivalence، تقدروا انكم تواصلوا معنا هذا الشهر هذا باش ننظموا الامور ونقادوا كل شيء على تيساع وتشدوا بلاصتكم. وكما قلت لكم تقدروا انكم تواصلوا معايا غير في هذا الايميل هذا، ايا كان ال service اللي بغيتو. وبالنسبة للناس اللي déjà عندهم معلومات وباغيين فقط اننا نتكلفوا لهم بالتسجيل في بلجيكا، فبالنسبه لبلجيكا خصكم انكم تواصلوا معايا ان شاء الله في شهر 12. دابا من بعد ما هضرنا على الموضوع ديال بلجيكا، ندوزو الموضوع الاساسي في هذا الفيديو هذا اللي هو القراية في فرنسا. donc كما قلت في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نهضروا على القراية في فرنسا. بزاف منكم ما عارفينش انني كندير حتى ال procédure ديال فرنسا، ولكن انا متاكدة الناس اللي عندي في الانستغرام فهما عارفين ان كنديروا هذه ال procédure هذه، حيت في انستغرام كن partager معكم كل شيء، لا بخصوص بلجيكا ولا حتى فرنسا او اي دولة اخرى كنخدموها. في انستغرام كنت partagيت مثلا les admissions اللي جاونا من Campus، كنت كن partager حتى les visas اللي خدمنا مع les étudiants. donc اذا كنتو باغيين انكم تبقاو ديما على بال مع داكشي اللي كن partager، les informations اللي كن partager معكم، ما عليكم غير تدخلوا عند هذا الانستغرام هذا، تما فين كن partager كلشي. غير هو ما تخليوش ليا les messages، mais surtout صيفطوا ليا ايميل اذا كنتو مهتمين. فبالنسبه لفرنسا، علاش درت دابا فيديو على القراية في فرنسا؟ لان الشهر الجاي ان شاء الله غادي تبدا التسجيل في Campus France بالنسبة للناس اللي باغيين انهم يقراو في فرنسا. normalement غادي يبداو le 1 اكتوبر حتى le 16 نوفمبر، يعني عندنا 1 في شهر 10 حتى ل 16 في شهر 11. الا كان بحال العام اللي فات، فالعام اللي فات الصراحة كانوا عطاو حتى لشهر 11، من بعد عطاونا حتى لشهر 12، ومن بعد كانوا وقيله حتى لشهر 1 ولا شهر 2 عاد باش صافي سالاو. ولكن بحكم العام اللي فات كان عندهم شي مشاكل في Campus، ما كانش خدام le site حتى فات وقيله شهر 12 ولا في الاخر ديال شهر 12 عاد باش رجعوا لينا ولينا كقادين اننا نكملوا ال procédure ديال التسجيل. داكشي علاش كان ديك prolongation. هاد العام واش غادي يزيدوا لينا شي حاجة في التسجيل اولا غادي تبقى في 16 نوفمبر، ما عرفناش. داكشي علاش حنا غنديروا على اساس انه ما كاين حتى شي تاجيل وغادي تسالي التسجيل في نهار 16 نوفمبر. فعندنا هاد المدة هذه من 1 اكتوبر حتى 16 نوفمبر، ضروري اننا نوجدوا فيها le dossier ديالنا يكون مقاد، نختاروا les formations ديالنا، كلشي يكون هو هذاك، وندفعوا le dossier ديالنا على تيساع. surtout انه كاينين بعض المدارس اللي كيقدروا انهم يحلوا ويسدوا دغيا. داكشي علاش باش يكون عندنا الوقت فين اننا ندفعوا لهم كاملين، من الضروري ومن المهم جدا اننا نبداو بكري. الناس اللي مهتمين انهم يدفعوا معنا، كنصحكم انكم تواصلوا معنا دابا، يعني في هذا الشهر هذا، باش نعرفوا بعدا واش غتقدروا انكم تدفعوا، نقدروا اننا نديروا معكم استشاره بالنسبة للناس اللي باغيين انهم يديروا معنا consultation. وايضا اللي كما قلت اللي ما محتاجينش consultation، يقدروا انه فقط في الايميل يكتبوا لنا بغيتوا تقراو فرنسا، خليو لينا ال parcours académique ديالكم، فوقاش خديتوا الباك، شحال la note باش خديتوا الباك، شنو باغيين تقراو في فرنسا، وإلا درتو شي حاجة مورا الباك شنو درتو، شنو le diplôme ديالكم، وشنو la note اللي عندكم، واهم حاجة شنو هو ال niveau ديالكم في الفرنسيه. علاش ركزت على ال niveau في الفرنسيه؟ لانه باش نكون معكم صريحه، B1، اللي عندهم B1 راه ما كافياش وغالبا كيجي refus. ما بغيتش نقول لكم 100% كيجي refus. ولكن ضروري انكم تخدموا على اللغة الفرنسية ديالكم باش ال minimum تجيبوا B2. الا جبتوا B2 كيكون عندنا امل انكم تقبلوا، حيت بزاف اللي كيكون عندهم la note ولكن malheureusement كيكون عندهم غير B1 في ال français، alors كيتروفوزا le dossier ديالهم. حاجة واحدة اخرى بالنسبة لواش خصكم ديروا ال DELF، ال DALF ولا TCF، ما كيهمش. شي مرات كيكون غير TCF كيكون كافي، mais parfois كيكون على حسب ال conditions ديال كل école ولا كل université. و la même chose بالنسبة les notes، يعني كاين اللي كتلقاه كيطلب غير 12، كاين اللي ما حاطش لينا اصلا condition ديال la note، كاين اللي مثلا ما حاطش la condition ديال la note générale ولكن حاط لينا مثلا ال condition ديال تكون عندنا واحد النقطة معينة في بعض les matières، بحال مثلا بالنسبة للناس scientifiques كيطلبوا مثلا واحد la note معينة في ال maths او لا في شي matière اخرى. فداك الشيء علاش خاص نردوا البال مزيان لهاد les détails هادو فاش نكونوا كنختاروا les formations. ولكن بالنسبة للغة الفرنسية فتقدروا انكم تسجلوا دابا، يعني فاش غادي يبداو التسجيل le 1 اكتوبر تقدروا انكم تبداو التسجيل ديالكم في ال campus، كلشي هو هذاك، واخا ما يكونش عندكم TCF، ولكن بشرط انكم تكونوا déjà تسجلتوا باش دوزوا TCF. يعني ال convocation ديالكم باش انكم تسجلوا كتكون عندكم déjà، هي باش كتسجلوا في campus. داكشي علاش ما تقولش انا راني معطل، ما عنديش TCF، ما موجد والو. تقدر انك تبدا، تقدر انك كما قلت دابا تمشي تدفع وتسجل باش دوز TCF ديالك وتبدا ت préparer ال TCF. وراه كاينين des cours préparatoires في l'Institut français تقدروا انكم تطلبوهم، اللي كيعاونوكم بزاف انكم توجدوا ال TCF مزيان وتعرفوا كيفاش كيدوز TCF، وتقدروا انكم تجيبوا واحد ال niveau اللي هو مزيان بالمقارنة مع اذا كنتو كديروا هاد ال préparation هادي بوحدكم. ف je pense que عطيتكم زعما كاع النقاط المهمة بالنسبة للناس اللي زعما كيسولوا على privé. فتقدروا bien sûr انكم تدفعوا ال privé، غير هو صراحة حتى privé من بعد كيخصكم انكم تبروفيو ال niveau ديالكم français، حيت واخا l'école تكون مثلا ما عطاتكمش ال conditions ديال TCF، mais من بعد راه ضروري انكم تحتاجوهم في الوراق. داكشي علاش لا مفر من انكم تكون عندكم minimum B2. فاذا جيت نقول لكم مثلا شنو هما الاسباب اللي جانا عليهم رفض العام اللي فات، نقدر نقول لكم انهم طلبات اللي حنا كنا عارفين déjà ان فيها risque، والبنت اللي خدامه معايا كانت قالت les étudiants اللي جاهم رفض انه كاين risque في le dossier ديالهم، mais هما قرروا انهم يجربوا الحظ ديالهم. فمثلا واحد البنت اللي كنت خدمت معها انا شخصيا كان عندها les notes هابطين، فمن الاول كنا قلنا لها ان زعما كاين le risque، puisque حتى ال TCF كان هابط، كان عندها غير B1، ف effectivement جاها refus. نفس الحاجة بالنسبة les étudiants الاخرين. اما بالنسبة للفيزا الحمد لله ما خدينا حتى شي refus ديال الفيزا، كاع اللي دفعنا ليهم dossier ديال الفيزا الحمد لله خداو الفيزا ديالهم. غادي نخلي لكم هنايا les admissions و les visas اللي خدينا ك exemple وحتى من اجل المصداقيه، وتقدروا انكم même تدخلوا la page انستغرام ديالي اللي هي هذه، غتدخلوا la une غتلقاو تما واحد story او ال highlight فين كاين فيزا، تما غتلقاو les visas ديال بلجيكا اللي خدينا، وتلقاو même les visas ديال فرنسا، وتلقاو حتى ال retour ديال les étudiants اللي خدمنا معاهم. البنت اللي خدامه معايا الصراحة ماشي غير حيت خدامه معايا، mais كنعرفها معرفة شخصية قبل من الخدمه، داكشي علاش انا حاطه فيها الثقة الكاملة ديالي. ف بالنسبة للطريقة ديال الخدمة كيفاش كنخدموا معكم باش تعرفوا يعني le prix ديال داك ال service هذاك شنو داخل فيه فاش تواصلوا معنا. فاول حاجة كنديروها هي كنهضروا مع داك l'étudiant هذاك، كنعرفوا شنو هي la spécialité اللي باغي يقرا في la France. من بعد كنعرفوا شنو هو التوجه ديالو، واش باغي يدفع مثلا L3، واش باغي يدفع ماستر، واش باغي يدفع M1 ولا ال M2، licence professionnelle شنو. و parfois كنقدروا même حنايا ننصحوه على حسب، مثلا هو يقدر يكون باغي M1، حنا نقولوا له لا، من الاحسن عاود دفع licence professionnelle اولا L3، حيت مثلا على حسب le dossier ديالو ما يكونش عنده les chances بزاف. كيبقى على حسب، ولكن في الاخير bien sûr حنا كنحترموا le choix ديال l'étudiant، mais كنساعدوه في التوجيه. من بعد ما كنعرفوا شنو باغي l'étudiant، البنت اللي خدامه معايا كتقاد واحد la liste ديال les formations اللي كاينين على حسب les conditions اللي متوفرين في هاد l'étudiant هذا، وعلى حسب داكشي اللي باغي هو، وعلى حسب حتى الاثمنه ديال الجامعات والمدارس اللي هو باغي، حيت الاثمنه ماشي بحال بلجيكا، كيقدروا انهم يختلفوا من spécialité ل spécialité ومن école ل école. فمن بعد ما البنت اللي خدامه معايا كتقاد la liste ديال les formations اللي عندنا، ديك الساعات كتعطيهم l'étudiant، هو كيقدر يختار من بين دوك les formations كاملين، سبعة ديال les formations اللي هما اللي عندنا الحق فيهم في Campus France. وديك الساعات كنبداو الدفيع، وفاش كندفعوا كيخصنا كل formation في كل école نديروا la lettre de motivation، فديك la lettre de motivation حتى هي كتكون على حسابنا. من بعد كنصيفطوا le dossier وكنستناو la réponse ديال ال campus، واش كتكون عندنا admission ما كتكونش عندنا admission، على حسب كل واحد. بالنسبة اللي ما عندهمش la note، واش ممكن انكم تقبلوا او لا؟ لا، كما هضرت سعاد قبل ما نصور هذا الفيديو هذا انا والبنت اللي خدامه معايا، كتبقى مسالة ديال الزهر، حيت كما قالت كان عندنا مثلا العام اللي فات او هذا العام اللي مشاو جوج ديال les dossiers بجوج ديال biologie، وحده كانت les notes واعرين، وحده كانوا صراحة les notes هابطين، وبجوج بيهم خداو l'admission وبجوج بيهم تقبلوا وخداو الفيزا ديالهم، وحاليا راهم في فرنسا. داكشي علاش تقدر انه يجيكم refus، حيت les notes كيكونوا هابطين فكتكون واحد المنافسه، ويقدر انه يكون عندك زهر وتلقى شي école اللي تقبلك وما تركزش على les notes ديالك. داكشي علاش بالنسبة للناس اللي عندهم la note هابطة ما نقدرش انني نشجعكم 100%، mais كيبقى القرار ديالكم. هنا كنهضر على المدارس اللي كيكونوا publiques ماشي على ال privé bien sûr. وكنتمنى لكم كل التوفيق. كما قلت لكم، اذا كنتم مهتمين اننا حنا نشدوا معكم le dossier ديال la France، تقدروا انكم تواصلوا معايا في هذا الايميل هذا، soit كتبداو ب consultation اللي كتكون payante، ولكن من بعد غادي تقدروا تعرفوا واش عندكم امل انكم تدفعوا la France ولا لا. اولا اذا كنتو كتشوفوا انكم جاهزين واجدين انكم دوزو directement l'inscription، كتخلصوا ال service ديال inscription، وديك الساعات البنت اللي خدامه معايا en tout cas راه ضروري كتهضر معكم، كتشوف ال parcours ديالكم وكل شيء قبل ما تبداو ال service ديال inscription، ضروري bien sûr. هادشي اللي كاين، نتمنى لكم كل التوفيق، وما تنساوش خصكم تبداو دابا ماشي غدا. تواصلوا معنا في هذا الايميل هذا ونتلاقاو في la vidéo الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.